وإخواني إخوة الإسلام، تحية من القلب أبثها لكم. وفي هذا الفيديو لعل الله سبحانه وتعالى يصلح الأمور. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أحبائي وإخواني، يعني إحنا بنتكلم في الإصلاح ولا نبغي سوى الإصلاح. فما نجيش واحنا بنتكلم في الإصلاح واحد يكفرني يقول لك أصل أنت كده تبقى كافر، لأن هو جاهل. يعني الجاهل لا يتفرج على الفيديو ولا يبص فيه ولا يشوف حاجة خالص، لأنه جاهل. واللي معتبر ان اللي عنده هو الصحيح وان اي حد تاني بيتكلم غلط برضه ده جاهل برضه. لازم تسمع وتفكر. وبهتكلم دلوقتي في صحيح مسلم، حديث في صحيح مسلم او حديثين في صحيح مسلم بيطعنوا في عدل الله. يبقى احنا الطعن في مين دلوقتي؟ في ربنا. ما يجيش واحد بقى يقول لك هتطعن في الفقهاء. فقهاء ايه وزفت ايه؟ فقهاء إيه؟ بنقول لك في ربنا. اقول لك يمكن انت ما انتش فاهم، اصل انت مش متخصص. هو لازم انا مش فاهم؟ طب انت مش عندك دماغ؟ ربنا خلق الدماغ دي عشان تسلمها للناس التانية، انما ما تسلمها ليش انا. ما تسمع وتشوف وتميز. مش ربنا بيقول الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه؟ شوف مين اللي بيتكلم احسن القول. ميز، حاول يبقى عندك العقل ده تستخدمه في حاجة نافعة، مش نقل بالعقل. اذا صحيح مسلم لما يتكلم في الحديث رقم 2767 2767 بيقول ايه بقى الامام مسلم؟ بيقول يأتي المسلمون يوم القيامة بأمثال الجبال من الذنوب. بأمثال الجبال من الذنوب. المسلمين هيجوا بأمثال الجبال من الذنوب. أنا بكرر عشان الشطار يفهموا. فيغفرها الله لهم ويضعها على اليهود والنصارى. ايه رأيكم بقى؟ ده مش طعن في عدل الله؟ مش ربنا قال ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوء، يعني لا انتوا ولا هم، من يعمل سوء سواء انتوا ولا هم، من يعمل سوء يجزى به. مش ربنا قال كده؟ ولا انت برضه عشان الحديث وصحيح المسلم والإمام مسلم واصل حديث صحيح؟ ايوه يا سيدي حديث صحيح. ما هو كانوا بيركبوا لأي سنة أي حاجة ويحطوا ده لده وخلاص ويبقى كده صحيح. بيقول لك يأتي المسلمون يوم القيامة بأمثال الجبال من الذنوب فيغفرها الله لهم ويضعها على اليهود والنصارى. طبعا انت سعيد جدا انك انت تطعن في عدل الله، انما ما حدش يطعن في الإمام مسلم، مش كده؟ سعيد جدا انك تطعن في عدل الله وفي الله نفسه وفي عدالته، انما ما حدش يطعن في الشيخ بتاعك ولا الفقيه بتاعك، مش كده؟ خليك فالح كده وشوف يوم القيامه هيحصل لك ايه. ده على فكره قريب قوي، قريب قوي. عارفين ليه؟ لانه ربنا بيقول ويوم تقوم الساعه يقسم الذين ظلموا ما لبثوا غير ساعه. ساعه واحده بس. ويوم تقوم الساعه يقسم الذين ظلموا ما لبثوا غير ساعه. فخليك، ده الساعه دي خلاص هتفوت قريب. لذلك مش هتقدر تلحق نفسك. انت ممكن النهارده تنام ما تقومش الصبح، ونتفاهم انا وانت بقى قصاد ربنا سبحانه وتعالى يوم القيامه. كمان في حديث تاني برضه في صحيح مسلم، وبرضه حديث صحيح، بيقول فيه ايه؟ بيقول ما من مسلم يموت الا واتاه الله بيهودي او نصراني ويقال هذا فكاكك من النار. يعني انت خش الجنة واليهودي او النصراني ده خش النار. عاجبكم الكلام ده؟ ده كده يعني تطعن في ربنا انما ما تطعنش في صحيح في الامام مسلم، تطعن في ربنا ما تطعنش في الشيخ بتاعك. وحديث صحيح يا عم، عشان ما تقوليش حديث مش صحيح. لما يبقى في صحيح مسلم برضه باب اسمه، باب تحت منه حديث، باب اسمه جواز الإغارة على الكفار
الذين بلغتهم دعوة الإسلام دون تقدم بالإعلام بالإغارة. خش عليهم بالليل اقتلهم كلهم عشان دول كفار. هل ده مش مناقض لقول المولى عز وجل وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر؟ هل ده مش مناقض لقول المولى عز وجل لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي؟ هل ده مش مناقض لقول المولى عز وجل ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ بيقول لك جواز الإغارة، جواز الإكراه يعني عشان انهم كفار دون تقدم بالإعلام بالإغارة، دبحهم بالليل. هي دي كده كده تبقى كتب؟ وده يبقى كده اسمه صحيح مسلم؟ هو اصلا مسلم ده فهم حاجه في القران ولا قرا القران؟ اذا كان منسوب ليه، اذا كان هو اللي كتبه صحيح، هو منسوب لي انا عارف، لكن اذا كان حقيقه هو اللي كتبه يبقى ما فهمش حاجه وما قراش القران اصلا. دي الكتب اللي في ايدينا، دي الكتب. طبعا انا عارف انك لا قريت صحيح مسلم ولا صحيح البخاري اللي قال لك تتداوى بأبوال الإبل، ده صحيح البخاري اللي قال لك تتداوى بأبوال الإبل. إنما هو بتحبهم كده، وارث عن أبوك ووالدتك إنك أنت تحب البخاري ومسلم وتكرهني أنا. أنا عايز كل واحد يعقل، لأنه العقل ده هو اللي هتتحاسب بيه عليه يوم القيامة. مش ممكن هيقولوا عليك مخبول، مش ممكن تكون بتفهم في كل حاجة كويسة في الدنيا، كويس في الدنيا، وتيجي في حاجات بتاع الدين خلاص لا، نقل بلا عقل وتقليد بلا فهم ولا إدراك ينفع؟ بيقول لك فيتبعون أحسنه، الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والمشايخ دول اللي سايبين الحاجات دي ترتع في الكتب، دول ربنا هيحاسبهم، لأنه الناس اعتمدت عليهم في إنه يعني يشيلوا هم الأمانة، وده غلط، وده غلط، لأنه القراءة والتدبر ده مهم جدا. القراءة والتدبر دول مهمين جدا، فنسأل الله عز وجل انه يبارك لكم ويكرمكم ويسعدكم، وانه يغفر لنا ذنوبنا، وان احنا ننتبه شوية. ادي كل الحكاية اللي انا عايزه، تنتبهوا شوية، تركز شوية. انا ما بألفش الكلام ده، موجود في الكتب. حاول ان انت تدافع عن ربنا. انا بقول لك في الفيديو ده دافع عن ربنا، دافع عن الله، عن عدالة الله. بطل الهكس اللي انت فيه وعايش فيه ده. ربنا يبارك لكم. شكرا يا فندم.